بسم الله الرحمن الرحيم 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 الحمد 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 لله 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 ربي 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 رب العالمين رب العالمين رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن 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 الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك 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 يوم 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 الدين يوم الدين يوم الدين مالك يوم الدين مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك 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 نعبد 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 وإياك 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 نستعين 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 إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا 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 الصراط اهدنا الصراط اهدنا الصراط اهدنا الصراط المستقيم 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 صراط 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 الذين صراط الذين صراط الذين أنعمت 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 عليهم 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 غير غير غير
غير المغضوب غير المغضوب غير المغضوب عليهم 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 ولا الضالين ولا الضالين ولا الضالين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين